first hiking for this year 2020. درناها مع الجماعة في واحد الممر بين كريشتل وارزيو. هذه هي روعة روعة. روعة هايكينج تاع 4 كيلومتر الي 4 كيلومتر روتور. روعة تتمشى مع حافة البحر. روعة. واخيرا وصلنا لابلاج تاعنا. راهي هذه هي. روعة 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 روعة. راه ما كيبوها في غردون كسرى عمار خفيفه بعد نزيدو شويه في حمله الكبده. نبداو الهايكينج الهايكينج يا ذلالي. بارك الله فيك عبدو خويا. والله لا بارك الله فيك. الكبادي الكبادي كبادي مع خونا عبدو. ارجع. واخيرا وصلنا. رايحين بفلا كريشتل. باقي لنا يا ربي واحد 400 متر ولا